نورة، انت الحلم اللي كنت عم بستناه من سنين وتحقق. الحياة مفاجآتها ما بتخلص. بحياتي ما شفت بنت بريئة مثلك. بس ما تصدقي كلامه، في كتير غيرك سمعوا نفس هذا الكلام. شو يعني؟ هي وليس بيحبوا بعضهم؟ أبوك ما رح يرضى تتجوز بنت روسية. أنا مستعد كرمال أواجه كل الدنيا. شو عم بتقولي؟ ليس معروف بقصصه مع البنات، والمصيبة إنك لعبة حلوة بالنسبة له. فيك ترقص مع أول بنت بتفوت على الصالة هلأ وتبوسها؟ ليس تشارط مع رفقاته وربح الشرط. لأنه ما في حب من النظرة الأولى. لا تخبي عني. بظن أنت أكتر واحد فينا بيعرف شو الجواب. معقول ما فيك تفكر غير بالمصاري؟ كتير قلقانة على ليس. لا تبكي حبيبتي. نورة مو مثل بقية البنات اللي كنت تعرفهم. ما تعطوا العدو فرصة ليتقدم. بهالطريقة رح تضر بسمعة خطيبك ومستقبله. بس أنا متأكدة إنه رح يرجع.